دمي شو هذا يسنيني مولانا. لا فهمت اليمات باباس يتم الابوي ان شاء الله. ربي يعني يرحم ان شاء الله. كونك شينا تحكي الشطوح هكا في المرحومين الشهداء باباك ديالنا فزويرة الفرح د مقران سيد مرزان رنوفا ياكي ايوا كان ادنف كثم علينا في التاريخ الجزائري كامل. à l'occasion du 64e anniversaire de novembre 54. Je suis président des Pupilles de la Nation de la Wilaya de Tizi Ouzou. Pupilles de la Nation يتم الأبوين أتصل نسينا لها. C'est mouvement c'est là où Tizi Ouzou الذكريين qui a inventé نشتاقيه نكونيا. باش تذكريا سنة كاعد نزيك شو ما قال une veuve de شهيد سنة مجاهد سنة فيش de مجاهد مي Pupilles de la Nation ولاش. طيب باش تداوض 15 مدن أسن تخدموا l'association أمين خدمكم. أمين يتنشروا مرة بون. لا نتصلنا وسعنا راه. à l'échelle nationale ممكن تزوجوا نساع 293 à l'échelle nationale لان ماكسيموم 500. قوانت اسمو قوانارا أطاس إيميخا. ديو جيلن مولانا سن. مولانا سن عندنا شهداء. فاهم. إتسنين عدد قوال. في الدكلايو تسعة ذي كل ولاية غير ذي Tizi Ouzou. Tizi Ouzou c'est un pour ce moment c'est la seule et unique à l'échelle nationale. نكون دي كومونسي نساع عندنا ولا شطاس عندنا حي Tizi Ouzou c'est un 293 لأن ببرا ماكسيموم مدين 500 à l'échelle nationale. دونك نكون اون لا كريي نخدم نلحو فم زروي اما كادان جو تيان روندر اوماج فات مثلا نكون سي لا ليميت يريع كورن اوك ذا سيف الحمام جو تيان روندر اوماج يغمس سي الهاشميه يدير او موان الشهيد كينيا عندك غاليا قناص غزر زكواغان يريع كورن نكون لان وكذ وسيف الحمام يسميه كميا خدم تجميل تاكيا اسميس بن الناس تالاكينيا يسميه دو ولايه هيستوريك ونزمير هذه عطد نهضر في الكيرا وكان ود نتسدر اكفا دونك ذبونا عمان ويجي القناص في البيسي لا ولا تروا هيستوريك ويجيك حكم لها ستان بوست دو كوموندمون اكمل اشوغا نكون يعني كفادو لما ذبونا عمان ويجي يخذ من محسوب يسال من لا غراند فوري دي تاعدين نك لي غرون ميليتير تو بو با طون باسي القياده تو بو با عميروش سي الحواسه وكان تو بو با طون باسي دونك يسال اون هيستوار تقول هاد اسمه المجاهدين أذكر أو المجاهدين يأكلون على شد ولاية يغن سيريا ليميتروف خمس ان اوماج لا فامي سن نمعاونو كسدير لي لو دوزاكير شاك سكواس خدمنا لانيفيرسير داير سينا عطاك كل صحه كل سكواس سميه قالنا غير د لا ولايه تروا سكورات تورا مادن هو التاريخ كي لي بيبي دا ناسيون اسمها justement c'est l'occasion qui me soit donnée محسوف كايد يوكل انا نعرفوا السناره يوار ان شاء الله الثوره واني يسعني مولانا زدايو جيل مولانا سنغين يعني بالشهداء امشي ديكر لي زاف امشي ديكر امشي ماكوك والسنه ميم لي ستوديون يسال با كاسكو سي كاس نبوز لا كيسيون كاسكو سي كان بيبي لا ناسيون يزاير ويخدم سا سي ابري باسكو الناس ونازي وميكس يما سكي صغار ما تجي ماكس هو ميكس سكي صغار ماكس يما سوش تجي غالا دونك اوجيل يوار كيلكان كي نكوني با سا مير توت لا في ça qui ne connaît pas la couleur de son mère. La son mère, j'ai un match qui est là, comme je t'ai dit. Donc, nous نخدم تسادك اللي يجينا. وشنو التسادك اللي يجي؟ إلا قد تسوسن باش. نخدم on fait des conférences, on fait tout. D'ailleurs, c'est comme ça, c'est de نكرايه. يوالله هذوك سيناريو on ne connaît pas le deuil de nos parents. وتنسينا. التصيك تشنتي غريت داخل الزرنا خاطر التصيق قال de Gaulle يفكا غير l'indépendance. Non monsieur, je suis pas d'accord. العبد دوكور سيدي فكان باسكو شحال الشهداء شحال دي ميدين تسدنان 1 مليون 500 يفكي عطيت 1 مليون 500 شحال لي فيف دو شهيد يكتب من خام جلن تفوس قالاج دو 15 ans 16 ans elles ont perdu leur vie les veuves de شهداء اما سوا 5 6 قدام ساكيت جاس نتيد وراويس on a souffert beaucoup il faut écrire tout ça parce qu'on connaît كاع شهداء on fait partie de l'histoire intégrante انت كي يقمزوا كاع بصح بثنا ديما انا خماكوك مي اون في بارتي دو ليستوار
الا قد نكمل فريد يد نجر جن مزولنا الا قد نكمل jusqu'au bout. On fait partie de l'histoire parce que nous avons subi les affres de la révolution. إما دي كلمة نشاهدوك الناس الله زين خدنا كوك زي attention Ernest un pipi de nation quelqu'un qui ne connaît pas le visage de sa mère attention نجمع داخلين ونزميها سكيد نحكوا. Le plus grave, quelqu'un qui ne connaît pas la senteur de sa mère, qui ne connaît pas le sein de sa mère, quelqu'un qui ne connaît pas le souris de sa mère. تقول كاش تلقى غيسمع توعر نخدم اشو خدم القديش تخدم القديش او نيفو دو لا تيزو زون كون نتابع اون جينيرال لو موزي ريجيونال التاريخ نكون نصفو غوال اموس انا قاعد نتاع لا ديال دازازكا نخدم لا نتبع سي الهاشميه كاع بس نخدم ان اوماج لا يثق في غاديرونت نخدم ان اوماج بور لي تروا شهداء ازكى ان شاء الله غاديرونت سي عزاز كاع ان شهيد ونتبعت على شال الولايه نتبع كون شتا نتبع عندك واحد الوالي و لو موزي il joue un très grand rôle heureusement الدوله تخمي وين شتاكي الساكيني المجاهد on le voit نتوليس on le touche et on le sent. Mais d'ici peu de temps, moi, je vais تاريخ ما يروحوا مجاهد الماكين يروحوا صندوق. C'est le moment de profiter. Il faut profiter كويس مثلا. عطاس السيقان يقص خدم التاريخ. أي لقد نجرد. نجرد يا لي كاميرا لا بلوبار سان توراوي كنده موت ماضي إلا هي ديفون ماشي تخدم كما سنديبون كات كات فرنسا إبا روح نخدم التاريخ. ثورة يزمر يون ما يسعد الداس النغبة باش دا مجاهد يزمر هدي صور البورطال. دي صور. وهذه سوفغارد هذه سوفغارد. لو موزي ريجيونال لا يصلحوا مام يصلحوا الحبوس يصلحوا ليونيفرسيتي يصلحوا اون ديفيغ ساكي اون ممبر ديالنا نتاكد يروح مجاهد استفهم من التاريخ اساس ما يروح هذه يمث اول دمي لا التاريخيس شحال مازال اسمح لي شحال اللي مازال مجاهد نزيكني ما نخدم الموزيم في تشاتشار تينغوريكي ولاش وسنه قاعد نخدم قفيره اين الميرني يخدم ان اوماج لي فيف دو شهداء ودنوفا 5 المجاهدين لا بليبار مساكيت نعطوا تاكو موثنا ودي دي غرانديان تصحونا خامن حتى ولي الا نثور هذا مقران ولا يحس السياره ويحس هذا الصح خاطر مقران 80 90 زياده فين دينا مسيو جوز يعني يعطي الصحه في الشغل في الزراعه كاين الصوره اللي قاعد يزرعوا ذوك وكلي وكنا تيد المقارير قيم التاريخ رغورنا دونك اللي كان نكون نثال دائره صفون لندان الساعه قالوا وين ساعه معنا سنديم قرانين ساعه المجاهدين ديم قرانين لندان كار يون لقديش اكديون ورفيقي ومقارن بوسوالم سمير تدارت وجدال لندان نصرحوا كنساعد ديك في الثوريين نساعد دوك في المجاهدين نسفين ميد يعني نسويد يعني تثبت ان التاريخ نثبت نزير المجاهدين هو كاين غادي يقيم يعني غور التاريخ باش نعاون شي ان شاء الله سمير عمي رشيد امي كيتواليد ما كيلاقي ونا يسيوض امزروي الجذوذ الشهداء الى جيال وساقي